بتضربني وتعورني. مين يا بابا؟ بتضربني بالحديد. هي مين؟ جهان. ايه؟ زيتي؟ جهان. جهان؟ جهان. كانت بتعمل فيك ايه بقى؟ بتضربني. ايه؟ بتضربني. كانت بتعمل فيك ايه بقى؟ كانت بتجزق. بالنار؟ بتكون بالنار. كانت بتضربك ازاي يا شوش؟ كسر عليا الخرزانه كده. كانت بتعورك ازاي؟ كانت بتكويها بالنار. كوتك ازاي؟ حرقتك ازاي؟ بالمعلقه. ايه؟ ده حقيقي مسكتها كده بالمعلقه. سخنت المعلقه.